السلام عليكم الاخوان والاخوات، نتمنى تكونوا بخير. مرحبا بكم في فيديو جديد. الا كنتي اول مرة كتشاهدنا ضغط على زر الاشتراك باش تتابع الجديد ديالنا. عجبك الفيديو خلي اعجاب وخلي تعليق ودير فيه الملاحظات ديالك. تفرجوا في الفيديو حتى الاخر. طول الشهر وديكلاري كلشي. donc هنا شنو كدير؟ كتعطي هاد ال dossier هذا المكتب المحاسبة اللي هو ال fiduciaire، وهو اللي كيتكلف ليه la comptabilité. donc هنا كنهضروا مثلا بحال ال pharmacien، بحال الطبيب، بحال دوك les professions libérales، المهن الحره، بحال الشركات الصغار مزيان. واخا كتلقى عندهم يعني دراري خدامين، كتلقاهم خدامين فقط في la gestion ماشي في la comptabilité. donc ملي كنهضروا على gestion la comptabilité كاين الفرق. كاين la gestion كنهضروا على ال facturation، على stock، على les ventes، على les achats. بالنسبة la comptabilité كنهضروا على ال bilan، كنهضروا على les bulletins de paie، كنهضروا على la CNSS، كنهضروا على يعني بزاف ديال الامور متعلقه ب la comptabilité. مزيان. donc fiduciaire دوز stage ديالو، وتما فين كيتعلموا مزيان صحاب la comptabilité، كيعيشوا كاع les périodes، كيعيشوا ال période ديال TVA trimestrielle، TVA mensuelle، كيعيشوا ال période ديال la fin ديال العام، ديال l'inventaire، ديال يعني الغازوال وديال ال kilométrage وداكشي ديال ال transport. كيعيشوا يعني المسائل ديال ال bilan، كيفاش يقدوا ال bilan الشركات. كاين عاوتاني يعني ديال les personnes physiques في شهر 4. المهم كيعيشوا المراحل اللي كدار في la comptabilité من A à Z. داكشي علاش كيستافدوا هما بزاف. donc هذا الصديق هذا دفع لل stage ديالو، دوز تقريبا في stage 6 ديال الشهور. مزيان، 6 ديال الشهور اللي دوز في stage في ال fiduciaire، ما كيتخلص ما والو. اشنو كيدير؟ saisie، يعني كيدير الخدمة اللي كيخدموا الناس وكيتخلصوا عليها وهو ما كيتخلص والو لمدة 6 شهور. مزيان. كيفاش لقى هاد stage هذا؟ عن طريق يعني علاقات. donc صاحب هاد ال fiduciaire وهو يعني الصديق ديال واحد الاستاذ الى اخره. المهم عن طريق يعني المعرفة كما كيقولوا، هذا كيعرف هذا وصى هذا، راه كاين واحد الدري الله عمر هذا يدوز عندك stage، هي مرحبا جيبو. صافي هو الدري يدخل يدوز stage. المهم ملي يعني دوز هاد 6 شهور هاديش، الدبلوم تاعو المسائل كيجي في الوقت لمدة 6 شهور، يعني من ضابط الدري وصابر ما كيشد ريال، كيجي كيعطيو la tâche ديالو كيديرها، شي حاجة ما فهمهاش كيسول، تعاملوا مع المهم بلاصتو نقية، يعني ما عمر خرج من شي عيب ولا شي حاجة. من بعد خصهم واحد ال poste، صافي شدوه باش يخدم معاهم، ولكن ب contrat ANAPEC، contrat ANAPEC لمدة سنتين. دار معاهم contrat ANAPEC لمدة عامين، c'est-à-dire كياخد 2200 درهم الشهر. دوز هاد العامين هادي كان كيدير les bulletins de paie، مكلف فقط هو bulletin de paie ديال الشركات، لانه بالنسبة لل fiduciaire فيها بزاف ديال les tâches. كاين واحد la tâche ديال saisie، كيسيزيو فقط les factures de vente، كاين واحد la tâche ديال les bulletins de paie و la CNSS الى اخره، كاين واحد la tâche ديال ال création ديال les sociétés وشي حاجة اللي juridique الى اخره. المهم كاين les tâches في fiduciaire. هو شد la tâche ديال les bulletins de paie لمدة عامين كيف ما قلنا ب 2200 درهم، خلى الصورة تاعو نقية والصبر وكلشي بديك 2200 درهم. من بعد هو يخدم مع يعني ال fiduciaire، دار مع ال contrat باش يخدم مع ال fiduciaire، يعني محسوب على ال fiduciaire. ال salaire اللي داروا ليه 3500 درهم، وباقي مستمر يعني في هاد الخدمة ديال ال bulletins de paie، ولكن كتزاد الخدمة بطبيعة الحال، لان الشركات كيتزادوا كتزاد الخدمة، كتزاد الخدمة كتزاد. المهم السيد مهنيو في داك ال poste ودائما الصبر. من بعد يعني بداو ديما كيكون mise à jour في الخدمة. donc كيكون واحد الشاف ديال l'équipe اللي كيشد دواسه ال fiduciaire، كيف ما قلنا كيشد الدواسه ديال les pharmacies، ديال الطاقة الى اخره، كيكونوا les chefs d'équipe. مزيان. واحد مثلا واحد السيد او السيدة كيشد مثلا 40 شركة، هاد 40 شركة وهو اللي كيجيريها كاملة، كيتبع معاهم في كلشي، كيشد ليهم ال facture تاعو، كيعطي l'équipe ديالو، كيعطي للدراري يسيزيو ليه les ventes، كيعطي لهذا يسيزي les bulletins de paie، وهو كيريكلي المسائل. مزيان. المهم كان واحد السيد تما مشى شد بلاصتو عاوتاني واحد السيد اخر ومشى، ودابا شدوه هو، شدوه يعني ملي دار مع ال contrat. ديال الشركة رسموه. Donc ماشي contrat تاع 3 سنين ولا عامين ولا من بعد contrat ANAPEC. سالات contrat ANAPEC، شدوه مع ال fiduciaire وترسم معاهم مزيان 3500 درهم. من بعد ملي يعني مشى هذاك السيد اللي كان كيشد الدواسه، هو اللي كلفوه باش يشد الدواسه، لانه غادي وكيقدم وكيشد ال système وكلشي. Donc هادشي جا من بعد شحال؟ من بعد 3 سنين ديال الخدمه، 3 سنين على عامين ديال contrat ANAPEC على 6 شهور. بمعنى 6 شهور ديال stage، من بعد عامين ديال contrat ANAPEC، من بعد 3 سنين معاهم، وعاد الساعة عطاوه انه يشد الدواسه. في ديك 3 سنين بداو ليه 3500 درهم، وصلوا 4000 درهم. Donc 4000 درهم ملي عطوه الدواسه، شد تقريبا شي كدا 30 dossier اللي شاد ديال الشركات، ولا كيتخلص 6000 درهم للشهر. شنو الدور ديالو؟ كي gérer يعني هاد الشركات هادو، كيتبع مع les clients، الفاكتورات اللي خاصو، les banques، déclarations، changement ديال la CNSS الى اخره. والدراري خدامين كيسيزيو المسائل وهو كيتبع، كيشوف الخدمة كيفاش دايره، يعني هو responsable على 32 شركه. مزيان. بالنسبة les primes، التحفيزات الى اخره، داك ال congé ديالو راه كيشدو. بالنسبة كاين ال prime ديال ال bilan، بالنسبة لل prime كيوصل حتى 30000 درهم، حتى 3 مليون ال prime ديال ال bilan. يعني كيسالي هذا ال bilan كامل ديال هاد الشركات، كلشي شادهم، كيسد ال bilan سواء ديال الشركات personne morale او personne physique، كيسالي في شهر 4، كياخذ ال prime ديال ال bilan اللي هو كيف ما قلنا كيوصل 30000 درهم. وهذا الشيء يعني جا من بعد الصبر، جا 6 شهور ديال stage، من بعد الصبر ديال عامين contrat ديال 200 درهم، ومن بعد البداية عاوتاني ديال 3500 درهم وكيصبر. بالنسبة للمشاكل اللي كان كيعاني منهم، كيكون مشاكل مع les clients، كيعطلوا les factures، كيعطلوا les pièces اللي هما les manques. يعني كيكون شاري شي حاجة كيخصو facture وما كيجيبهاش، كيعطلها، كيدخلو في ال compte ديال les manques اللي ما جابهم الى اخره. Donc كيكون واحد الاشكال مع سميتو مع les clients، وكيكون اشكال حتى مع الموظفين في الداخل بطبيعة الحال، لانه كان هو فقط واحد ال salarié، من بعد ولا الشاف تاع équipe. كاين ناس قدام عليه ما خداوش هذا ال poste هادي وشافوه هو يلاه جينا كناخذ هذا ال poste وما قدام عليه، كيكون واحد شي النزاع وشد عليك الى اخره، ولكن كل حاجة كتحل بالعقل. Donc هادشي هذه هي القصة ديال هذا الشاب هذا اللي كان كيف ما قلنا بدا من stage لمدة 6 شهور، وصلها لهذا ال salaire هذا، وراه يعني كاين مازال تحفيزات اخرى، وفين ما مشى راه غادي يدير بلاصتو لانه ضابط la comptabilité من A à Z. Donc هادشي كاين بطبيعة الحال الصح. هادشي اللي كاين في هاد القصة هادي ديال التجربة ديال هاد الصديق هذا. الى عجبكم المحتوى كيف ما قلنا حاولوا تدعمونا. اللي باغي شي سؤال، عنده شي سؤال، يحطوه في التعاليق، وكيف ما قلت لكم انا غنجاوب عليهم. واللي غير شي حاجة متعلقه بهذا الشاب راه هو غادي يجاوب عليكم في التعليق. المهم باش نستمروا في هذا المحتوى هذا دعمونا. هذا هو يعني الجزاء ديالنا على هذا يعني التعب اللي غادي نديرو كلشي. وان شاء الله راه ممكن نحطو فيديو في النهار، ولكن ضروري من ال support، ضروري من التشجيع وال partage للاخوان. يلا تنتلاقاو ان شاء الله يعني في فيديو اخر، ونشوفوا ان شاء الله شعبة اخرى او يعني مجال اخر. تحياتي لكم.